على سلامتها الاخوان. يلا شعل التليفون. المهم قديت لاكارت سيم ديالي وخديت الشارجور وخديت لي زيات، حتىش عندي ساعه ديال الطريق دابا غنشتران باش نمشي للدار. عندي ساعه ديال الطريق وراكم عارفين الملل، وبغي ندير فيديوهات نبغي نتكونيكتا نبغي نشوفوا باش نوصل للدار ان شاء الله. شكرا لكم. وخوت نكذب عليكم، باقي ما سخنت حتى بلاصتي. توحشت المغرب، توحشت المغرب، باقي ما سخنت حتى بلاصتي ناري. عرفتي راه صعيبه بزاف باش تجلس شهرين ولا ثلاث شهور في بلادك وتم راجع للغربه. راه وبعد معاناه كثيره نهار كامل وانا مسافر الحمد لله على سلامتنا وصلت للمدينه فين كنسكن، وصلت للتيرني. قبل ما نمشي بغيت نشكركم كاملين واحد بواحد، الناس اللي متبعيني والناس اللي كيسولوا فيا فين وصلت، واش وصلت، واش باقي ما وصلتش. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم، حب كبير لكم من القلب الخالص. ما علينا، غادي نقول لكم دابا غنوريكم شكون اللي غيتلقى ليا. كاين شي وحدين كيعرفوا شي وحدين ما كيعرفوش، بقاو معايا. ما يمكنش ما تعرفوش. هو جاي من العج. جابنا توفيق، توحشت القهوة ديال الطاليان قسما بالله. الله يسلمك. جاني ثاني. جاني انت كتقول غادي للمغرب. غاتمشي للمغرب؟ قول والله. السمانة الجاية. السمانة الجاية. نجي معاها الإخوان. أقولوا لي وليت كنتشاور معاهم هما. نمشي ولا بلا ما نمشي السمانة الجاية. والخوت والمغرب الصهد شو الشاوات، شوف الشاوات خايف من السما في الطاليان. حق الله العلي العظيم. وخوت نعاود لكم شنو وقع. الدري من المتتبعين ديالي كيتابعني مشى عند توفيق مسكين، قال لي يلاه نتعرضوا للماروكينو. عرفتي منا شو هو كيتسنى الدرافات الزيونات ديال الطاليان. راغاتسي راغاتسي اورا دي مانجاري فوق راجل قصب الطاليانيه. الخوت عرض عليا توفيق وما خلى باقي ما مشيتش للدار فين ساكن انايا، انا مازال هنا انا وباليسي. عرض عليا توفيق العشاء شو شنو وجد ليا. بلاش نقرب لكم مزيان. مالي فيا عشيري باستا بالجامبريتي زوكيني. باش انا ندوق نقول كاين شوتين توفيق. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر تبارك الله عليك اخويا توفيق. اجي ندوقوا هادشي بعدا. توفيق اصلا طياب واعر بزاف، اقسم بالله لا المذاق ديالو قسما بالله تبارك الله عليك اخويا توفيق. والله والله ما كنجاملك حتى من الجزائر بيا باغي تزوج. لا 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 انا ما تنجاملكش كنقول الصراحه. خايبه الخوت خايبه هادشي اللي طيب مزيان دابا ارتاح ودي تضحك عيش كل حاجه. الخوت توفيق مسكين كبر بيا وخدا ليا كادو. شوف مالي فيا السيد هذا نديك ونخلص عليك التاكسي.